Bonjour. Je sais que tu sais, et tu sais que je sais. Aujourd'hui, au lieu d'aborder le sujet de l'huile, zitoun, j'ai été harcelé par beaucoup de mes amis pour parler du secret des 77 ans, de mes 77 ans. Comment je les vis et quel est le bonheur qui m'investit pour toujours être positif, pour donner les ondes positives à tout le monde et pour en recevoir. Alors, بقيت نخمم واش نهضر ولا ما نهضرش، وفي التالي قبل ما نزيد نهضروا على هذه السعادة اللي تنعيشها الحمد لله عليها. وعدد الناس سألوني عليها، واش الفلوس اللي عاملوني بأنه تنعيش في هذه السعادة، واش الصحة ديالي اللي مازال قابطة، واش العلم ديالي اللي قريت، واش شحال الأسئلة. أنا غادي نواجهكم بكل سهولة ونتمنى لكم النجاح ونتمنى لكم السعادة كيفما كنتم. الباب الأول، ne comptez jamais sur personne. السعادة ما غاتجيش من عندك، لا من عند باك ولا من عند يماك ولا من عند خالتك ولا من عند صاحبك، لأن إلا اعتمدتي على هذاك السيد ومات تمشي تقتل راسك. أنا بالصراحة مات لي ولد، كنت نحبو واحد المحبة عمياء، ولكن ناري مات قلت إنا لله وإنا إليه راجعون، وقبضت الحياة ديالي كيف العادة بلا ما نحسب عليه. Il ne faut jamais compter sur les autres, il faut compter sur soi-même. Ça c'est le premier principe. Si tu comptes sur toi-même, tu vas arriver très loin. هذاك واخا يكون الصحة ديالك قليلة، واخا يكون البصان ديالك خاوي، il faut certainement compter sur soi-même et ne pas dire هذا غادي يعاونني ولا هذا صديقي ولا هذا حبيبي ولا لا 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 لا، لأنه النهار اللي غادي يمشي غتعيش في واحد المأساة. عطيتكم المثال ديال ولدي اللي ضاع لي الله يرحمه برحمة الله. ثانية، الدرس اللي خديته هو عنده واحد الممثلة عندها أكثر من 60 عام وجا عندها وليدها وبنتها وراجلها عايش لداك الجيه وهو عايش. جات بنتها قالت لها يا يما عندي ولدي خصني ندير المدرسة وما كان اللي يوصلوا لي، وعندي كانت تعرف هذاك الآخر هي بدات تسمع هذيك الممثلة تتشوف فيها. الولد عاود قال لها أنا خصني ناخذ المنحة وما قريتش وخصني نجي نسكن في واحد المدينة قدام تولوز. جا الراجل قال لها علاش ما نرجعوش للايام الماضيه ونعيشوا داك الحب اللي كنا عايشين هذا. قالت لهم الي فو فيغ فوتر، ما عندي غرض بكم نهائيا، غادي نعيش حياتي من بعد 60 عام ديالي ماشي ديالكم. انا ربيت مكفى وكلت مكفى شربت مكفى، اعتمدوا على نفسكم. انا حبيت نعيش حياتي في الشكل ديال 60 عام، حبيت نعيش في السعادة. بقات هذه تتخلع لي في الدماغ ديالي، واش هاد السيدة ولدت جوج الوليدات أنا خصني نبدا نوصلهم للمدرسة ونديهم ونجيبهم، تاخذ المسؤولية ديالها. ما غاديش نربيهم الترابي ديال اللي تربيت فيها هذه 60 عام في قاع المدينة ديال فاس، خصها تربيهم الترابي ديال اليوم باش يكونوا ولاد اليوم ولاد المستقبل، ماشي ولاد ديالي. حتى النبي صلى الله عليه وسلم وصى بها، ما خصناش نربي ولادنا في الشكل اللي عشنا به هذه 40 عام. Ensuite, je ne suis jamais nostalgique pour le passé. الايام ديالي دازت، هذه الايام ديالي لا هذيك الايام دازت، عطينا ديال اليوم. اما هذيك الله يهنيها عشناها مزيان. اليوم انا فرحان لانه هنا في هذا المحل فاش تنهضر كاين التليفون. هذه 40 عام ما كانش كاع حتى البني. اليوم فاش نهضر كاين الوسائل الكافيه ديال لي ترونسبور ديال النقل ديال هذه ديال. الوغ دونك ما خصنيش نرجع لا نوستالجي ديال الماضي ونقول ايامنا كنا تناكلوا التوت ديال الزرب وتناكلوا التفاح العكري وتناكلوا النقاص المسكي. Du passé. On le parle, on le vit, on l'a vécu, on le regrette pas, mais il faut vivre le présent. اليوم خصني نعيش، اليوم حبيت نعيش، اليوم حبيت نخرج ونخلف ونقولها ونعملها من 16. وخصني نطيق بغدا. وي demain ça sera meilleur. علاش demain؟
سي جو ديسباري غادي نلتقى بالذي خلقني. انا الحمد لله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله، ونثق بانكم نفس الموضوع. انا لم تغدى، انا فرحان لانه الموضوع المهمه ديالي في هذه الارض انتهت. و تري بيان اي جو سوي كونطون. خصني ناكل، وي ناكل، ولكن خصني ناكل الماكله ديال الملوك في الصباح منين نحل العينيه، والماكله ديال الامراء في 12 من نجي نتغدى، والماكله ديال الفقراء في الليل من نجي نتعشى. ولهذا سيدنا القدام قالوا تغدى وتمدى وتعشى وتمشى. اما تعمرها كشك بالليل وتبدا تعطي بالروح وانت ناعس، ما يمكنش. خصك تاكل شي حاجه خفيفه في الليل ومويان في 12 ومزيان في الصباح. النصيحه الثانيه اللي غادي نعطي، الله يخليك ما تبقاش نحل الاخبار اللي ما تتفيدنيش نهائيا في الخارج، شنو وقع في هايتي، شنو وقع في تايتي، شنو وقع في الجابون. انا سيدي عايش هنا، خصني الاخبار ديال واش يمكن لي نخرج نخلف، واش لا طومبيراتور مزيانه باش ما داك، واش الشتا كاينه، واش البرد كاين. اما تبقى تعطيني الاخبارات اللي غادي يزموني بون و موفيز بحال بون. مازال صافي ما بقيتش السن ديال الذات ديالي تقبل على الاخبارات، وغادي نعس، غادي تجيني الخلعه، وغادي نخاف. معلوم غادي نخاف، كلشي تيخاف، لا نتوما ولا انا، حتى انا تنخاف. ولكن ملي تقرطني دا شويه ديال الخوف في شي محل، تقول قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا، وتنجيني نعس مزيان وتنشخر. وما عندي خبار اللي غادي يألمني. الا حبيتي تجيب لي شي خبر الله يرحم والديك، جيبوا لي معوط بواحد اللهجه معوطه وبواحد لا فاسون معوطه، وما تخلعنيش، لانه عندي الاحساسات ديالي يرجعوا ماشي بحال الاحساسات ديال واحد عنده 20 عام. دونك سي امبورطون. Et le dernier chapitre, et qui est le plus important, c'est de vivre avec son temps et de savoir parler aux arbres, aux animaux, aux plantes, à la nature, savoir parler au ciel, savoir parler aux nuages, savoir parler au sol, même s'il est désertique. C'est-à-dire, un animal de compagnie, il peut être très intéressant d'avoir un animal de compagnie. قطيطة، بريطل، كليب، ما تقوليش حرام لا حرام، non, c'est un animal de compagnie qui va me tenir la suite sans me nuire. Un cactus, tous les matins je me réveille, je l'arrange, je dis, et puis ça va très bien. علمتني الحياة. وهذا كان الواجب ديالي pour quelques-unes de ces dames et quelques-uns de ces messieurs qui m'ont demandé le secret de mes 77 ans et le secret de mon bonheur. Alors je vous le souhaite. Réfléchissez un peu, restez à vous-même. Qu'est-ce que je peux faire après 60 ans pour être heureux? Et je le suis, et tant mieux pour tout le monde. Et je dirais, soyez heureux les Marocaines, soyez heureux les Marocains, et vive le Maroc!